بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع. وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: ويحرم شراء زكاته أو صدقته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل صلاة وأتم تسليم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمستمعين ولجميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله: ويحرم شراء زكاته أو صدقته ولا يصح، ويزكي كل نوع على حدته. نعم، هذه المسألة الأولى التي قال فيها المصنف: ويحرم شراء زكاته أو صدقته ولا يصح. دليلها حديث عمر عند البخاري ومسلم قال: حملت على فرس في سبيل الله فأضاعه الذي كان عنده فأردت أن أشتريه وظننت أنه يبيعه برخص، فسألت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لا تشتري ولا تعد في صدقتك، وإن أعطاكه بدرهم فإن العائد في صدقته كالعائد في قيئه. فهنا يقولون: إذا أخرج الإنسان زكاته فإنه يحرم عليه أن يشتريها مرة أخرى أو يتحيل لرجوعها إليه مرة أخرى. ويستدلون أيضا على ذلك بأن في هذا حسما لمادة استرجاع شيء منها حياء أو طمعا أو نحو ذلك. قال المصنف: ويزكي كل نوع على حدته. المراد هنا في هذه المسألة كما ذكرنا سابقا أنه لو كان عنده تمور، والتمر جنس وله أنواع، تمر برني وصفري وبرحي، فإنه إذا جمع هذه الأنواع وصارت نصابا فإنه يزكي كل نوع على حدته. نعم، تفضل. ويجب العشر أو نصفه على مستأجر الأرض دون مالكها كالمستعير، لقوله تعالى: وآتوا حقه يوم حصاده. ويجتمع العشر والخراج في أرض خراجية، ولا زكاة في قدر الخراج إن لم يكن له مال آخر. قال: ويجب العشر أو نصفه أو 3/4، لأن ذكرنا أن الحبوب والثمار إما أن تسقى بدون مؤونة وكلفة ففيها العشر، وإما أن تسقى بمؤونة وكلفة ففيها نصف العشر، وإما أن يجتمع فيها الأمران فيكون فيها 3/4 العشر. وهذه مسألة إذا استأجر الإنسان أرضا أو استعار أرضا، فهل الزكاة تكون على المستأجر وعلى المستعير أم تكون على المؤجر والمعير؟ يقول المصنف: ويجب العشر أو نصفه، وقلنا أو 3/4، على مستأجر الأرض دون مالكها، فيكون إخراج الزكاة على المستأجر. قال: كالمستعير، فيفهم منه هنا أيضا أن المستعير مثله، أن الزكاة تكون على المستأجر دون المالك أو المؤجر، وتكون على المستعير دون المعير، لقوله تعالى: وآتوا حقه يوم حصاده. ووجه الدلالة من هذه الآية قوله جل وعلا: وآتوا حقه يوم حصاده، أنه وقت الحصاد هذه الأرض بيد من؟ المستأجر، وبيد المستعير، فتكون الزكاة عليه. قال المصنف رحمه الله: ويجتمع العشر والخراج في أرض خراجية. هذه مسألة تحتاج إلى تفصيل، وهي أولا ما المقصود بالأرض الخراجية؟ لأنهم يقسمون الأراضي إلى قسمين: أرض خراجية وأرض عشرية. والأرض الخراجية هي التي تركت في يد أهلها نظير أجر معلوم يدفع إلى من ملكهم إياها، وتشمل ما فتح لها المسلمون عنوة ولم تقسم، وما جلى عنها أهلها خوفا من المسلمين، وما صولح أهلها على أن الأرض
للمسلمين وأنهم يقرون عليها بالخراج، فهذه يسميها العلماء أرض خراجية. فلما كانت الفتوحات الإسلامية في عهد النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة الذين جاءوا من بعده، كانوا أحيانا يقومون بأخذ أرض معينة ويجلون أهلها عنها فيأخذها المسلمون ويفرضون عليها الخراج، وكانوا أحيانا يصالحون أهلها على أنها لهم وتبقى بأيديهم ويفرض عليهم الخراج. وكذلك ما فتحها المسلمون عنوة دون تقسيمها فهي تسمى أرض خراجية. يقابلها ماذا؟ يقابلها الأرض العشرية، والأرض العشرية هي التي تجب فيها الزكاة، وسميت عشرية مقدارا بالعشر الواجب إخراجه. وتشمل الأرض العشرية الأرض التي ملكها مسلم بالإحياء، والبلد التي أسلم أهلها عليها كالمدينة، وما صولح الكفار على أن الأرض لهم ويدفعون الخراج، وما أقطعه الخلفاء الراشدون من السواد، والأرض التي فتحت عنوة وقسمت بين الغانمين. المقصود بعد أن ذكرنا ما المقصود بالأرض الخراجية والأرض العشرية، ماذا يريد المصنف بهذه العبارة في قوله ويجتمع العشر والخراج في أرض خراجية؟ يعني لو كانت هذه الأرض فتحها المسلمون عنوة ولم تقسم، ثم استثمرت هذه الأرض وزرع فيها، فهل نقول يجب فيها حقان؟ حق الخراج يدفع للمسلمين على الرقبة وهي الأرض، وحق العشر وهذا يدفع مقابل الزكاة. المصنف يقول نعم، وهذا وفاقا لجمهور الفقهاء ما عدا الحنفية، فهم يقولون يجتمع العشر والخراج في أرض خراجية. ثم قال المصنف رحمه الله ولا زكاة في قدر الخراج إن لم يكن له مال آخر. أولا مما ينبغي التنبه له أن اجتماع العشر والخراج في الأرض الخراجية يكون لو كانت هذه الأرض قد آلت إلى مسلم، لأن من شروط وجوب الزكاة الإسلام، وبالتالي فاجتماع العشر والخراج في الأرض الخراجية يعني لو أن المسلمون دخلوها وأقروا أهلها عليها وكانوا كفارا، ثم بقيت مع أهلها، بعضهم أسلم أو كان من أولادهم من أسلم، فهنا يجتمع العشر والخراج. الخراج في الأرض والرقبة، والعشر اللي هو في الزكاة، المقدار الواجب في الزكاة. ما معنى قول المصنف ولا زكاة في قدر الخراج إن لم يكن له مال آخر؟ قالوا لو أن شخصا كان الواجب عليه 10,000 مثلا، فأخرج، يعني يجب عليه أن يدفع خراجا على هذه الأرض 10,000 ريال، فأخرجت هذه الأرض من الحبوب والثمار خلنا نقول مثلا 1000 كيلو، وباع هذه 1000 كيلو ب8,000، وأخذ 8,000 ودفعها خراج. طيب كم يبقى عنده؟ ما بقي شيء. طيب هل نلزمه بشيء آخر؟ لا. ولذلك هذا معنى عبارة المصنف ولا زكاة في قدر الخراج إن لم يكن له مال آخر. ما دام هذا المال الذي حصل من هذه الأرض تصرف فيه وبذله قيمة للخراج وليس عنده مال آخر، فلا نوجب عليه غير هذا الخراج. هذا تفصيل في هذه المسألة، وهي من المسائل الدقيقة في كتاب الزكاة. تفضل شيء. وإذا أخذ من ملكه أو مواد وإذا أخذ من ملكه أو مواد أخذ من ملكه أو مواد كرؤوس الجبال من العسل 160 رطلا عراقيا ففيه عشر. قال الإمام أذهب إلى أن في العسل زكاة العشر، قد أخذ عمر رضي الله عنه منهم الزكاة، ولا زكاة فيما ينزل من السماء على الشجر كالمن والترنجبيل
زكى ما ذكر من المعشرات مرة فلا زكاة فيه بعد لأنه غير مرصد للنماء. نعم، هذه المسألة تتعلق بزكاة العسل. العسل هل فيه زكاة أم ليس فيه زكاة؟ المصنف هنا يقول: وإذا أخذ من ملكه أو موات كرؤوس الجبال من العسل 160 رطلا عراقيا ففيه عشره. هذه العبارة من المصنف تفيد أن العسل فيه زكاة، ولكن لذلك شروط. الشرط الأول أن يكون تحصيل العسل من ملكه أو من موات، فلا يكون من مال غيره. الشرط الثاني أن يبلغ هذا العسل النصاب، والنصاب ذكره المصنف بقوله 160 رطلا عراقيا. ما هو دليلهم على وجوب زكاة العسل؟ حديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال: جاء هلال أحد بني بعتان أظن إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعشور نحل له، وكان سأله أن يحمي له واديا يقال له سلبة، هذا الوادي اسمه سلبة أو سلبة. فجيء لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما ولي عمر بن الخطاب رضي الله عنه كتب سفيان إلى عمر يسأله عن زكاة العسل، فكتب إليه عمر بن الخطاب: إن أدى إليك ما كان يؤديه إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من عشور نحله فاحمله سلبه. هذا الرجل جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وطلب منه مكانا مخصصا ليضع فيه النحل، فالنبي صلى الله عليه وسلم أعطاه هذا المكان، وهذا المكان اسمه سلبة أو سلبة. وكان هذا الرجل يؤدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم عشر ما يخرج من هذا النحل، العشر. فلما توفي النبي صلى الله عليه وسلم وجاء زمن عمر بن الخطاب، وولى عمر بن الخطاب على هذا المكان أحد الصحابة أو أحد الذين كانوا في زمن عمر رضي الله عنه، جاء هذا الرجل إلى هذا الوالي ويطلب منه أن يبقي المكان الذي كان أعطاه النبي صلى الله عليه وسلم، أن يبقيه له حتى يضع فيه أعواد النحل. فالوالي كتب إلى عمر يسأله عن ذلك، فعمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: إن أدى إليك العشر الذي كان يؤديه إلى النبي صلى الله عليه وسلم من نحله فاحمله هذا الوادي، يعني فأعطه إياه. فهذا هو دليل الحنابلة على هذه المسألة. ولذلك يقول الإمام أحمد: أذهب إلى أن في العسل زكاة العشر، قد أخذ عمر منهم الزكاة. فهم يستدلون أولا بحديث عمرو بن شعيب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يأخذ العشر، والثاني فعل عمر رضي الله عنه، والثالث قالوا أن العسل يتولد من الزهر والشجر، وأنه يكال ويدخر فوجبت فيه الزكاة، وعندهم قاعدة أن ما كان يكال ويدخر فإن الزكاة واجبة فيه. فهذا هو مذهب الحنابلة، ووافقهم على ذلك فقهاء الحنفية والمالكية والشافعية، وقول قوي عند الحنفية أنه لا زكاة في العسل، لكن مذهب الحنابلة أن في العسل زكاة. أيوة، كم مقداره؟ نبين الآن مقدار نصاب العسل. قالوا 10 أفراق، والفرق يساوي 16 رطلا، والرطل 90 مثقالا، والمثقال يساوي 4 جرام وربع، فيكون النصاب 90 رطل نضرب في 4 وربع يصبح عندنا الناتج 382 نضربها في 160 اللي هو النصاب، يخرج الناتج 61,200 نقسمها على 1000، النتيجة النهائية 61 كيلو و200 جرام، هذا نصاب العسل. فإذا اجتمع عند الإنسان 61 كيلو من العسل بهذه القيود التي ذكرناها، أن يكون ناتجا من ملكه أو من أرض خالية ليست ملكا لأحد، وبلغت 62 أو 61 كيلو، فنقول هنا فيه الزكاة. كم الزكاة؟ العشر، فتقسم 61
على كم؟ على 10 يصير كم؟ 6 كيلو و200 جرام. نعم، هذا هو المقدار الذي يجب إخراجه. إذن نعيد هذه المسألة التي ذكرها المصنف وهي زكاة العسل. وقلنا أن الحنابلة رحمهم الله يرون أن العسل تجب فيه الزكاة إذا كان تحصيله من ملكه أو من أرض ليست ملكا لأحد وبلغ النصاب، ونصابه بالمقدار المعاصر 61 كيلو و200 جرام، فهنا يخرج عشرة اللي هو 6 كيلو و120 جرام. 6 كيلو و20 جرام يخرجه اللي هو نصاب العسل. قال المصنف بعد ذلك: ولا زكاة فيما ينزل من السماء على الشجر كالمن والترنجبيل. هذه المسألة لماذا ذكرها المصنف بعد زكاة العسل؟ لماذا أتى بهذه العبارة بعد الكلام على زكاة العسل؟ ولا زكاة فيما ينزل من السماء على الشجر كالمن والترنجبيل. كأن معترض يعترض على فقهاء الحنابلة في إيجاب الزكاة في العسل، يقول: ما دمتم توجبون الزكاة في العسل، والعسل يحصل أحيانا دون جهد، فالنحل ممكن يبني له خلية في أرض فضاء ويجمع فيها العسل، فإذا أوجبتوه في العسل فأوجبوه في المن. والمن ما هو؟ المن قالوا هو شيء ينزل من السماء ويجتمع ويصبح حلوا، ومثله الترنجبيل. هذا كأنه إيراد الاعتراض. فالمصنف هنا يقول: لا زكاة فيما ينزل من السماء. طيب ليش أنتم أوجبتوه في العسل وما أوجبتوه في المن؟ للنص. أيوة، فكأنه قال: نحن لم نوجبه في المن والترنجبيل، ليس فيها نص بإيجاب الزكاة فيها. وأما العسل فمن حديث عمرو بن شعيب ومن فعل عمر رضي الله عنه، ولأنه يكال ويدخر فنحن أوجبنا فيه الزكاة. يقول المصنف رحمه الله: ومن زكى ما ذكر من المعشرات مرة فلا زكاة فيه بعد، لأنه غير مرصد للنماء. وهذا ذكرناه في الدرس الماضي، وقلنا أن الحبوب والثمار والعسل ونحوه هو كما قال جل وعلا: وآتوا حقه يوم حصاده. فأنت عندما تجنيه وتحصده وتخرج الزكاة، لو بقي عندك بعد ذلك سنة أو سنتين أو 3 لا زكاة فيه، لأنك قد أخرجت زكاته في المرة الأولى، ولا تتكرر الزكاة بتكرر السنوات. فلو أن إنسانا صار عنده 10 أوساق من البر فأخرج منها زكاتها، وبقيت هذه الأوساق عنده محفوظة 20 سنة، فنقول لا تجب الزكاة عليك طيلة هذه 20 سنة ما دمت أخرجت الزكاة في المرة الأولى. هذا معنى عبارة المصنف: ومن زكى ما ذكر من المعشرات. والمعشرات هي الحبوب والثمار والعسل، وسيأتي بعد ذلك الكلام عن المعدن والركاز. فلا زكاة فيه بعد، لأنه غير مرصد للنماء. هذا التعليل يفيدك أنه لو كان هذه الحبوب قد خرجت للنماء، فمثلا انقلبت إلى عروض تجارة، أو العسل صار يبيع ويشتري فيه، صار الآن زكاة عروض التجارة. نعم، تفضل. والمعدن إن كان ذهبا أو فضة ففيه ربع عشره إن بلغ نصابا، وإن كان غيرهما ففيه ربع عشر قيمته إن بلغت نصابا بعد سلك وتصفية، إن كان المخرج له من أهل وجوب الزكاة. نعم، الخارج من الأرض. لذلك لما ذكرنا باب زكاة الحبوب والثمار قلنا بعضهم يقول باب زكاة الخارج من الأرض، لأن الخارج من الأرض 4: الحبوب والثمار والعسل والمعدن والركاز. فهذه 4 أمور يتكلمون عنها في هذا الباب. تكلم المصنف وأنهى الكلام عن الحبوب والثمار، وتكلمنا قبل قليل عن العسل. بدأ الآن في الكلام عن النوع الثالث وهو المعدن، زكاة المعدن. وقال أن المعدن إما أن نخرجه، طبعا المعدن هنا ليس المقصود به الذهب والفضة بعد تصفية، لأن المعدن إما أن يكون ذهبا أو فضة أو يكون من غير الذهب والفضة. الذهب والفضة إذا صيغت وعملت على شكل حلي ونحوه فلا تزكى زكاة المعدن، إنما سيأتي تزكى زكاة النقدين أو زكاة الأثمان. بعد قليل ندخل في هذا الباب إن شاء الله. لكن الكلام هنا
على المعدن ما دام في الأرض. ننبه أيضا إلى نقطة مهمة هنا، وهو أن هذه المعادن وإن كان الفقهاء يقررون هنا إلا أنها الآن منظمة بنظام عندنا في المملكة العربية السعودية، وهو نظام إيش؟ الثروة المعدنية، نظام الثروة المعدنية، فهو ينظم هذه الأمور، فليس كل من حصل معدن أصبح ملكا له، بل هو مقيد بالنظام الذي نظمه ولي الأمر. فهذا أيضا تنبيه في هذه المسألة. المعدن هو كل متولد من الأرض من غير جنسها ليس نباتا، وتجب الزكاة فيه عند إحرازه. وأدلة زكاته عموم الأدلة التي سبقت: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض. وأما من السنة فحديث ربيعة بن أبي عبد الرحمن، وفيه أن النبي صلى الله عليه وسلم أقطع بلال بن الحارث المعادن القبلية، وهذا أخرجه مالك وأبو داود، وإن كان في سنده مقال. وجاء في حديث أبي سعيد الخدري قال: بعث علي رضي الله عنه وهو باليمن بذهبة في تربتها، يعني أنها لا تزال معدن، بذهبة في تربتها، إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقسمها رسول الله صلى الله عليه وسلم بين 4 نفر: الأقرع بن حابس، وعيينة بن بدر الفزاري، وعلقمة بن علاثة العامري، ثم أحد بني كلاب، وزيد الطائي، ثم أحد بني نبهان. قال: فغضبت قريش، قالوا: أيعطي صناديد نجد ويدعنا؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني إنما فعلت ذلك لأتألفهم. فقالوا: هذا الحديث متفق عليه، ووجه الدلالة فيه من جهتين: أن علي رضي الله عنه بعث بالذهب هذا في تربته فهو معدن، والأمر الثاني أن النبي صلى الله عليه وسلم قسمه فأخرج فيه ما يجب في الخارج من الأرض. والدليل الثالث وهو القياس على الركاز. يقول المصنف: والمعدن إن كان ذهبا أو فضة ففيه ربع عشره إن بلغ نصابا. طبعا سيذكر بعد قليل قيد آخر، ويكون المخرج من أهل الزكاة، لأن ذكر بعد إن كان المخرج من أهل وجوب الزكاة، والمخرج إذا كان من أهل وجوب الزكاة هو المسلم المكلف، هو الذي يجب عليه الإخراج، وإن كانت الزكاة تجب على غير المكلف ويخرجها وليه. إن كان ذهبا أو فضة ففيه ربع عشره إن بلغ نصابا. وإن كان غيرهما، إيش اللي غير الذهب والفضة من المعادن؟ مثل النحاس والزئبق والقار والجواهر وغيرها. قالوا: فهذا فيه ربع عشر قيمته إن بلغت نصابا، عشر القيمة. لماذا؟ لأن المعدن هذا إما أن يكون من الذهب والفضة فنقومه بكونه ذهبا أو فضة، إن كان من المعادن الأخرى الحديد أو النحاس أو الزئبق أو الرصاص أو نحوها فهذا نقومه بمال ثم نخرج ربع العشر من قيمته. قال المصنف: بعد سبك وتصفية إن كان المخرج له من أهل وجوب الزكاة. وتجد أن هذا الكلام سبق التنبيه إليه، اللي هو أنه لا بد أن يكون المخرج من أهل وجوب الزكاة، والثاني أن الحبوب والثمار لا بد فيها من إيش؟ من التصفية، لا بد فيها من الجفاف والتصفية. نعم، تفضل. أي نعم صحيح، هو الكلام اللي قلنا قبل قليل: إن كان من الذهب والفضة فنخرج من عينه الزكاة، وإن كان من غير الذهب والفضة فإن لابد أن نقومه ثم نخرج من قيمته. أي نعم، تفضل. والركاز ما وجد من دفن الجاهلية بكسر الدال أي مدفونهم أو من تقدم من كفار عليه أو على بعضه علامة كفر فقط، فيه الخمس في قليله وكثيره ولو عظا، لقوله صلى الله عليه وسلم: وفي الركاز الخمس، متفق عليه عن أبي هريرة رضي الله عنه. ويصرف مصرف الفيء المطلق للمصالح كلها، وباقيه لواجده ولو أجيرا لغير طلبه،
وإن كان على شيء منه علامة المسلمين فلقطة، وكذا إن لم تكن علامة. نعم، هذا النوع الرابع من الخارج من الأرض. بعدما ذكرنا الحبوب والثمار والعسل والمعادن، الرابع هو الركاز. والركاز عرفه المصنف قال: ما وجد من دفن الجاهلية، أي مدفونهم أو من تقدم من كفار، عليه أو على بعضه علامة كفر فقط. وهذه العبارة مهمة وقيد مهم، لأنه سيأتي أن هذا الركاز إما أن يكون عليه علامة كفار فقط، وإما أن يكون عليه علامة كفار ومسلمين، وإما أن تكون عليه علامة مسلمين، وإما أن لا تكون عليه علامة. فهذه 4 أحوال لهذا الركاز، وسيذكرها المصنف بعد قليل. طيب، ما هو دليل وجوب الزكاة في الركاز؟ ذكره هنا، قال: وفي الركاز الخمس، وهو حديث أبي هريرة متفق عليه، والإجماع يدل على ذلك. وفيه نصوص أيضا، حديث عمرو بن شعيب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: في كنز وجده رجل في خربة، إن وجدته في قرية مسكونة فعرفه، وإن وجدته في قرية غير مسكونة ففيه وفي الركاز الخمس. أخرجه الشافعي والنسائي والحاكم، وحسنه ابن حجر رحمه الله والإمام الألباني. والثاني ما ورد أن رجلا وجد 1000 دينار مدفونة خارج المدينة، فأتى بها عمر فأخذ منها الخمس ودفع له بقيتها، وقسمه عمر بين من حضره من المسلمين، وفضلت فضله فردها عمر رضي الله عنه على صاحبها، وهو مرسل، وأخرجه أبو عبيد وابن حزم وغيره. فالشاهد هنا في هذه المسألة أن الركاز هذا له أدلته من حديث النبي صلى الله عليه وسلم وقوله وفعله، ومن الآثار عن الصحابة رضي الله عنهم. والأمر الثالث وهو الإجماع. يقول المصنف: والركاز ما وجد من دفن الجاهلية بكسر الدال، أي مدفونهم أو من تقدم من كفار، عليه أو على بعضه علامة كفر فقط. هذا هو الركاز، أن يكون عليه علامة كفر. ما المقصود بعلامة الكفر هنا؟ أن يكون عليه شعار يدل على معبوداتهم أو أسماء ملوكهم أو حكامهم أو نحو ذلك. ما القدر الذي فيه؟ قال: فيه الخمس في قليله وكثيره. والركاز هنا لا يفرقون فيه، فلا يشترطون أن يكون الذي وجده من أهل الزكاة، بل يقولون سواء وجده مسلم أو كافر، الركاز فيه الخمس. ويصرف مصرف الفيء المطلق للمصالح كلها، ومصرف الفيء اللي هو ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين. فالخمس يخرج منه الخمس. فمثلا لو كان هذا الركاز قيمته 1000 ريال، خمسه كم؟ 200. هذا الخمس يصرف لهؤلاء. والأربعة الأخماس لمن وجده. يقول: وباقيه لواجده ولو أجيرا لغير طلبه. وباقيه الأربعة الأخماس الأخرى تكون لمن وجده ولو أجيرا، يعني ولو كان مستأجرا، لو كان الذي وجده مستأجرا لغير طلبه. يقول الآن هذا الأجير له احتمالان. أنت جبت مثلا مزارع تريد أن يعمل عندك في المزرعة، وقام يعمل في المزرعة ووجد هذا المال المدفون الذي عليه علامة من علامات الكفار. فالآن من الذي وجده؟ العامل الذي لديك، هو أجير وأنت صاحب المزرعة. طيب، هل يكون للعامل ولا لصاحب المزرعة؟ للعامل. بعكس ما لو كان يبحث عنه. فمثلا عندك أنت بيت أو حصن قديم وتتوقع أن فيه شيء، فجئت بشخص وقلت تريد أن تحفر في هذا المكان لعلك تجد شيء من الأموال، فهو يحفر لأجل إخراج هذا المال، فهذا يكون للمالك وليس للمستأجر. واضح العبارة هذه؟ وباقيه لواجده ولو أجيرا لغير طلبه، يعني أنه إن كان لطلبه فيكون لمن؟ للمالك وليس للأجير. وإن كان على شيء منه علامة المسلمين فلقطة. نحن قلنا الركاز إما أن يكون عليه علامة الكفار فقط فهو إيش؟ ركاز. إذا كان عليه علامة المسلمين فما حكمه؟
فهو لقطة. وسيأتي إن شاء الله في المعاملات حكم اللقطة، أن من التقط لقطة من غير لقطة الحرم فإنه يعرفها سنة ثم يأخذها بعد تعريفها سنة، على أنه لو أتى صاحبها بعد السنة ولو جاء بعد 10 سنين ووصفها بأوصافها المحددة فإنه يعيدها له أو يضمن قيمتها، إن كانت باقية فيعيدها، وإن كانت ذاهبة فيضمن قيمتها. وكذا إن لم تكن علامة، هذا النوع الثالث، إذا لم تكن عليه علامة فحكمه إيش؟ لقطة أيضا. طيب إذا كان عليه علامة للمسلمين وعلامة للكفار، هذا ما ذكره، فهو لقطة. إذن 3 صور الحكم فيها أنه لقطة، إن كان عليه علامة المسلمين فقط، أو كان عليه علامة المسلمين والكفار، أو لم يكن عليه علامة. وصورة واحدة أنه ركاز إذا كان عليه علامة الكفار فقط. نعم. الأربع الصور نقول هو لقطة في 3 حالات: إذا كان عليه علامة المسلمين فقط، أو كان عليه علامة المسلمين والكفار، أو لم يكن عليه علامة. وهو ركاز إذا كان عليه علامة الكفار فقط، إذا ما كان لم يكن عليه إلا علامة الكفار فقط فهو ركاز. وحكم الركاز مختلف عن اللقطة. الركاز ذكرنا أنه يقسم 5 أقسام: 5 يصرف مصرف الفيء، و4 أخماس تكون لمن وجده. وأما اللقطة فيعرفها من وجدها سنة، ثم بعد السنة يجوز له أن يتملكها، على أنه إذا جاء صاحبها يوما من الدهر ووصفها وحددها فإنه يضمنها له. نعم. لأن بعض الناس يفهم أن اللقطة أنني إذا انتهت السنة تملكها وانتهى الأمر. نقول صح تتملكها، لكن ترى لو جاء صاحبها بعد 10 سنين فوصفها وقال هذه فقدت يوما من الأيام محفظة علامتها كذا وكذا فيها مبلغ 1000 ريال، فلو كنت قد صرفت 1000 هذا تضمن له 1000 أخرى مقابل ما صرف. معلش تعيد، ما سمعت من أول السؤال. أثر؟ أيوة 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 أي. هل بعد 10 سنوات يضمن له مبلغ البيع ولا يضمن له مبلغ العتق عن 10 سنوات؟ لا، هو إذا باعها، يعني أنا فهمت أنا منك أنك تقول مثلا وجد شيئا عليه علامة المسلمين وعرفه سنة ثم تملك بعد سنة وباعه، نفرض أن باعه ب1000 ريال، ثم جاء بعد صاحبه بعد 10 سنوات، فنقول هو قد باعه قبل هذه السنوات بموجب شرعي وهو تملكه له، فالشرع أذن له في التملك بعد سنة، فيضمن له 1000 التي باعه بها فقط. إيه الدين نعم ما يمنع، صحيح صحيح. طبعا لو كان هذا 1000 بقي معه مع صاحبه هذه المدة وحال عليه الحول صار فيه الزكاة في كل سنة. أي صحيح. أيوة الزكاة الركاز يزكى صحيح. نعم تفضل يا شيخ. باب زكاة النقدين أي الذهب والفضة. يجب في الذهب إذا بلغ 20 مثقالا، وفي الفضة إذا بلغ 200 درهم إسلامي، ربع العشر منهما، لحديث ابن عمر وعائشة رضي الله عنهم مرفوعا أنه كان يأخذ من كل 20 مثقالا نصف مثقال، رواه ابن ماجه. وعن علي رضي الله عنه نحوه، وحديث أنس رضي الله عنه مرفوعا في الرقة ربع العشر، متفق عليه. نعم. هذا هو النوع الثالث أو الوعاء الثالث من نوعية الزكاة. مر معنا زكاة بهيمة الأنعام
السائمة منها وهي الإبل والبقر والغنم. ومر في درس الأسبوع الماضي وأكملناه اليوم الحبوب والثمار أو ما عبرنا عنه بالخارج من الأرض. والآن المصنف بدأ في زكاة النقدين، وهذا أيضا بعض الفقهاء يعبر عنه بدل النقدين الأثمان، فيقولون باب زكاة الأثمان لتشمل النقدين وما قام مقامهما، كما في زمننا الآن قام مقام النقدين الأوراق النقدية، ونتكلم عنها إن شاء الله. أولا يدل على وجوب الزكاة في الذهب والفضة وما يقوم مقامها قوله جل وعلا: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. ومن السنة قال صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب ولا فضة لا يؤدي منها حقها إلا إذا كان يوم القيامة صفحت له صفائح من نار فأحمي عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما ردت أعيدت له، إلى آخر الحديث. وهذا الحديث متفق عليه، وفيه وعيد شديد في لمن تأخر وأهمل في زكاة النقدين. والدليل الثالث وهو حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: ليس فيما دون 5 أواق صدقة. والإجماع يدل على وجوب الزكاة في النقدين، حكاه الإمام الشافعي وابن المنذر وابن حزم وابن عبد البر والنووي وغيرهم. والمعقول أن الذهب والفضة معدان للنماء فتجب الزكاة فيهما كما تجب في السائمة من بهيمة الأنعام وغيرها. هذا الكلام في مسألة أصل وجوب الزكاة في النقدين. فعندنا الآن 3 مسائل نتكلم عنها. المسألة الأولى أدلة وجوب الزكاة في النقدين، والمسألة الثانية النصاب، مقدار النصاب في النقدين، والمسألة الثالثة مقدار ما يجب إخراجه. وذكرت لكم سابقا أن لابد نفرق بين النصاب والمقدار الذي يجب إخراجه. فمثلا 40 شاه من الغنم نصاب تخرج منها كم؟ شاه. و5 من الإبل نصاب تخرج منها شاه. و30 من البقر نصاب تخرج منها تبيع. و5 أوسق من الحب أو الثمر نصاب تخرج منه كم؟ العشر أو نصفه أو ربع أو 3/4. والعسل أيضا إذا بلغ 160 رطل عراقي بما مقداره 62 أو 61 كيلو نصاب تخرج منه العشر. والمعدن كذلك. والركاز لا حد فيه سواء وجدته قليل أو كثير ليس له نصاب، ولذلك هذه ما أدري نبهنا لها ولا لا. الركاز اللي ذكرناه قبل قليل ليس له نصاب محدد، وجدته قليلا أو كثيرا قسم على 5 وخمسه يصرف لمصرف الفي، والأربعة الأخماس تكون لواجده. الآن باب زكاة النقدين. قال المصنف رحمه الله: الذهب والفضة. قال: يجب في الذهب إذا بلغ 20 مثقالا، وفي الفضة إذا بلغت 200 درهم إسلامي ربع العشر منهما. هذا هو نصاب الذهب ونصاب الفضة. نصاب الذهب 20 مثقالا أو 20 دينارا. المثقال والدينار متماثلان، وإنما يختلف التعبير عند الفقهاء، تارة يعبرون بالمثقال وتارة يعبرون بالدينار، وإن كان المثقال هو الأقدم استعمالا. وأما الفضة فيعبرون عنها بالدراهم، ولذلك لما نسمع مثل كبار السن إيش يعبرون عن الذهب؟ بالجنيهات، وعن الفضة بالفرنسي يسمونها، أي نعم، فهذا فضة. وأما الجنيهات فهي ذهب. يقول: يجب في الذهب إذا بلغ 20 مثقالا، وفي الفضة إذا بلغت 200 درهم إسلامي ربع العشر منهما. وذكر هنا 3 أدلة على اعتبار النصاب. الدليل الأول حديث ابن عمر وعائشة أنه كان يأخذ مرفوعا يعني إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يأخذ صلى الله عليه وسلم من كل 20 مثقالا نصف مثقال، وعن علي نحوه. ودليل الفضة حديث أنس مرفوعا في الرقة ربع العشر. طبعا كتاب عمر في الصدقة، وهذا الكتاب أصل في مسائل كثيرة، أن الذهب
يعني جاء فيه أن الذهب لا يؤخذ منه شيء حتى يبلغ 20 مثقالا أو دينارا، فإذا بلغ ذلك ففيه نصف دينار. والورق لا يؤخذ منه شيء حتى يبلغ 200 درهم، فإذا بلغ 200 درهم ففيه 5 دراهم، وأخرجه أبو عبيد في الأموال. واختلف في إرساله أو عدم إرساله، والصحيح أنه مرسل. وحديث عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس في أقل من 20 مثقالا من الذهب ولا في أقل من 200 درهم صدقة. والإجماع بين العلماء على عدم وجوب الزكاة إذا لم يبلغ الذهب نصابا. قال ابن عبد البر: أجمعوا على أنه لا زكاة فيما دون 20 مثقالا ولا فيما دون 200 درهم. فهذه الأدلة كلها تدل على الأدلة الأخيرة هذه تدل على النصاب، والأدلة السابقة تدل على وجوب الزكاة. طيب، الدراهم، هذا كلام في مسألة الدراهم. الدراهم في صدر الإسلام كانت على نوعين: كان هناك دراهم تسمى الدراهم السود، وهناك نوع يسمى الدراهم الطبرية. وكان يطلق على الدراهم السود الدراهم البغلية، وكان وزنها 8 دوانق، والطبرية وزنها 4. فلما جاء عهد بني أمية جمعت الدراهم السود والطبرية وجعلت درهمين، كل درهم وزنه 6 دوانق. فاجتمع في هذه الدراهم 3 أمور: أن كل 10 دراهم تزن 7 مثاقيل، وأنه أعدل فيها بين الصغير والكبير. كيف؟ يعني لما كانوا أول يصنعون الدراهم ما عندهم آلات في جيك الواحد مثل الثاني، مثل ما الآن لو عندك مثلا ريال من المعدن اللي عندنا الآن، تجد الريال اللي معي مثل اللي مع الشيخ، مثل اللي مع الشيخ، ما يختلف. قديما لا، لما كانوا يصنعونها كانت تختلف، في شيء صغير في شيء كبير، فيختلف بالتالي الوزن والأثر. فلذلك لما جاء عهد بني أمية حاولوا يلغون هذا الفارق. والأمر الثالث أنها موافقة لدرهم رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قدر به المقادير الشرعية. ولذلك المصنف هنا بيقرأ الشيخ الكلام هذا في هذه العبارة. تفضل. والاعتبار بالدرهم الإسلامي الذي وزنه 6 دوانق، والعشرة من الدراهم 7 مثاقيل، فالدرهم نصف مثقال وخمسه وهو 50 حبة، وخمس حبة شعير، 20 مثقالا 25 دينارا، وسبع دينار وتسع، على التحديد بالذي زينته درهم وثمن درهم. الآن هذا الكلام اللي ذكره الشيخ وقرأه هو خلاصة الكلام اللي ذكرته من أنواع الدراهم التي كانت في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، أنها على نوعين: سود وطبرية. وجاء زمن بني أمية فجمعوها كلها في درهم واحد. ولذلك يقولون في زمن بني أمية الدرهم الموجود هو الدرهم الإسلامي الذي يسمونه سك العملة فيها عبد الملك بن مروان أو غيره. طيب، الآن عندنا الدرهم وعندنا الدينار. كم مقدار الدرهم وكم مقدار الدينار؟ النصاب عرفناه بالنسبة للدرهم 20 مثقال أو دينار، والدراهم 200 درهم. لكن كم مقدارها بعملتنا المعاصرة أو في واقعنا المعاصر بالجرامات؟ الذهب كم؟ 85 جرام، والفضة 595. طيب، كيف وصلنا إلى 85 جرام الذهب؟ أيوة، هذا هو الدينار أو المثقال من الذهب يساوي كم؟ 4 جرام وربع. فنحن عندنا نصاب محدد، كم هو؟ 20 دينار تضرب في 4.25، النتيجة كم؟ 85. هذا بالنسبة كيف وصلنا إلى 85 جرام. طيب، كيف وصلنا إلى 595
اللي هي الفضة. ها؟ إلا 200 الشيء 200. أيوة ضربناها في كم؟ طيب كم؟ هذا فلها مقدار محدد وزنه. الدينار الواحد من الذهب وزنه 4 جرام وربع، ومن الفضة وزنه كم؟ 2.97. هذا وزن ثابت ما يختلف. طيب وش يفيدنا في هذا؟ يفيدنا الآن مسائل كثيرة في الزكاة وفي غيرها من المسائل. ولذلك الآن لو عند إنسان امرأة عندها ذهب تكنزه، لأن سيأتينا بعد قليل ما هو الذهب الذي تجب فيه الزكاة، ليس الملبوس اللي تلبسه ما في زكاة، لكن اللي تكنزه في زكاة. طيب لو أن عندها ذهب كنزته وأرادت وحال عليه الحول، دارت عليه السنة وهي تريد أن تعرف فيه زكاة ولا لا، فنقول خذي الذهب هذا وزنيه شوفي كم وزنه. فلو أخذته فصار وزنه 100 جرام، في زكاة ولا ما في؟ في زكاة. طيب كم تطلع منه؟ أيوة ربع العشر. أي يعني الآن خلينا نأخذ على قولهم بالبلدي الحين 100 جرام، عشرة كم؟ وربع العشر 2.5، ففيه 2.5 جرام. لو قلنا الجرام الذهب اليوم كم يساوي؟ سعره الجرام كم؟ 280 يمكن 280. فيصير طبعا أنت الآن عندك 100 جرام، هذه المرأة تملك 100 جرام، تضربها في 280 الناتج 28,000 صح؟ 28,000. كم تخرج من 28,000؟ ها؟ أيوة كم؟ كم هو؟ لا 6,000 كثير. لا 2800 هذا العشر. ها 700 ريال. 700 ريال يعني لو الذهب هذا اللي عند المرأة يعني بالعملة الورقية 28,000، الواجب فيه 700 ريال. هذا هو ربع العشر. هذا هو ربع العشر. أيوة سنتكلم الآن عن العبارة هذه. يقول ويزكى مغشوش إذا بلغ خالصه نصابا وزنا. هذه عبارة مهمة. ليش؟ لأنه يترتب عليها أثر. الآن الذهب الذي يجب أن تخرج زكاته بدون تفصيل وبدون بحث فيه ما كان خالصا، والخالص اليوم عندها الذهب الصاغة عيار كم؟ 24. الخالص هو عيار 24. ما دونه عيار 21 18 وأقل 15 هذا يسميه الفقهاء مغشوش، ويسميه أهل الذهب والصاغة مخلوط. تمام؟ فالآن لو عندك ذهب تريد إخراج زكاته، فنقول أولا تقوم بوزنه، ثم إذا وزنت تتأكد من عياره، فإذا كان عياره 24 فهو ذهب خالص ما يحتاج تفصل فيه. طيب إذا طلع عياره 21 أو 18 كيف الطريقة لنعرف الخالص ونميزه من طبعا عندك إذا كان عياره 21 18 عندك طريقتين، أنك تقول أنا بطلع الزكاة دون البحث، أطلع الخالص من غير خالص احتياط، فهذا طريقة لا بأس بها. لكن واحد ثاني يقول لا أنا أبغى أتأكد أطلع الخالص من غير الخالص. فما هي الطريقة؟ الطريقة ذكرتها هنا لأنها تقدر تقول هي ضرب عدد الجرامات في العيار ثم نقسم على 24. مثلا قبل قليل كم قلنا عنده 100 جرام، نضربها لو كان عنده العيار 18 كم الناتج؟ 18,000. قسمها على 24 اللي هو العيار الخالص. في أحد معه الحاسبة ولا؟
هي 100 في 18 بل 800 تقسيم 24 صار 75. في زكاة ولا ما في؟ أيوة نعم، فصار الآن ما في زكاة. فلذلك هذه طريقة الحسبة، أنك تضرب الجرامات في العيار اللي عندك إذا كان 21 أو 18 ثم تقسم على العيار الخالص اللي هو 24 ويطلع لك بعد ذلك الطريقة. هذا طريقة تمييز. في طريقة كانوا يذكرونها قديما الفقهاء اللي هي أنك تذوبه بحيث أنه يخرج الذهب الصافي مما شابه واختلط به، ثم بعد ذلك توزن الذهب الصافي، وهي طريقة موجودة. يعني حتى الآن لما بعض الزري في المشالح، طبعا الخيط نفس الخيط أحيانا يكون فضة، وهو الغالب الخيط فضة، ثم أهل المشالح على نوعين، منهم من يدهن بمادة ذهبية لكن ما هي ذهب، مادة ذهبية، ومنهم من يدهن بمادة مستخلصة من الذهب. هذا الزري أهل الذهب أهل البشوت المختصين يقولون أحيانا لو ذوبناه على النار يطلع منه شيء، يعني يتصفى منه شيء، فهذا معنى تصفيته وإخراج الشوائب منه. أحيانا يكون الذهب اللي عند المرأة مخلوط بغيره، يعني مثلا مخلوط بفص أو يسمونه هذا الثاني أيوة الماء، لا الماس غالي لكن لا الثاني البالص هذا والفالص ما ادري يسمونه. نعم. سلام ورحمة الله. اي تمام. صحيح. نعم صح. أحسنت. هذا الكلام كله جزاك الله خير ذكر الدكتور عبد الله الزاحم في كتابه العناية، التفصيل هذا اللي ذكر الشيخ عبد الله الزاحم له كتاب اسمه العناية في أدلة الكفاية، ذكر التفصيل هذا وأخرج هذه الأنصبة إذا كان من عيار 24 أو 18 أو 21 أو 15. نعم. تعيدها يا شيخ عبد الله. عيار 24 النصاب فيه 85 جرام، عيار 21 النصاب فيه 97 97.14. 14. نعم. عيار 18 النصاب فيه 113 جرام، عيار 16 النصاب فيه 127.5. هي المعادلة يا شيخ اللي هو الجرامات ضرب العيار تقسيم العيار صح. نعم. إذا أردتم التفصيل أيضا بشكل واضح ويسير، هذا الكتاب جيد، كتاب العناية في أدلة الكفاية دكتور عبد الله الزاحم، كتاب طيب حقيقة وفصل في المسائل هذه تفصيل طيب. تفضل يا شيخ. العناية بأدلة الكفاية. ويضم الذهب إلى الفضة في تكميل النصاب بالأجزاء، فلو ملك 10 مثاقيل و100 درهم فكل منهما نصف نصاب ومجموعهما نصاب، ويجزئ إخراج زكاة أحدهما من الآخر لأن مقاصدهما وزكاتهما متفقة، فهما كنوعي جنس ولا فرق بين الحاضر والدين. طبعا هذه المسألة تتضمن أيضا عدد من المسائل تتنبهوا لها. أولا، هل يجوز ضم الذهب والفضة إلى بعضهما في تكميل النصاب؟ المصنف يقول نعم، يضم الذهب إلى الفضة في تكميل النصاب. طيب إذا كان يجوز الضم فكيف يتم؟ عندنا احتمالان، أن يكون بالأجزاء، والاحتمال الثاني يكون بالقيمة. إما أن يكون الضم بالأجزاء وإما أن يكون الضم بالقيمة. المصنف يقول الضم بالأجزاء وليس بالقيمة. كيف؟
يعني شخص نحن قلنا نصاب الذهب كم؟ 20 مثقال، صح؟ ونصاب الفضة 200 درهم. شخص عنده 10 مثاقيل وعنده 100 درهم، فنقول ضم 10 مثاقيل مع 100 درهم، يصير هذه تكمل نصاب. طيب قد يأتي فيقول 100 درهم لو قومناها ما تأتي بقيمة 10 دنانير. نقول إذن لا تتعامل أنت بالقيمة، تتعامل بالأجزاء. واضح؟ هذا معنى عبارة المصنف: ويضم الذهب إلى الفضة في تكميل النصاب بالأجزاء. فلو ملك 10 مثاقيل و100 درهم فكل منهما نصف نصاب ومجموعهما نصاب. ثم بالنسبة للإخراج يجوز أن تخرج الزكاة من أحدهما أو تخرج من كل منهما، يعني أنت بالخيار، ويجزي إخراج زكاة أحدهما من الآخر لأن مقاصدهما وزكاتهما متفقة فهما كنوعي جنس ولا فرق بين الحاضر والدين. إيش معنى هذه العبارة؟ يقول لو كان عندك بعض هذه المثاقيل من الذهب أو بعض هذه الدنانير من الفضة بعضها دين، وتعرفون قاعدة المذهب أن الدين إيش؟ يحسب عليك، لا فرق، الدين يحسبونه في الزكاة. أنت إذا كنت تدين الناس، إذا كانت عليك دين لا، عندنا في المذهب يفرقون بين الدين الذي لك والدين الذي عليك. فالدين الذي لك يحسب مع أموالك، سواء كان الذي دينته مليئا أو معسرا أو مماطلا، لا فرق. وأما الدين الذي عليك فهذا يخصم من مقدار المال الذي عندك وتخرج الزكاة مما بقي. تفضل. إيش؟ وتضم قيمة العروض أي عروض التجارة إلى كل منهما، كمن له 10 مثاقيل ومتاع قيمته 10 أخرى، أو له 100 درهم ومتاع قيمته مثلها، ولو كان ذهب وفضة وعروض ضم الجميع في تكميل النصاب. ويضم جيد كل جنس ومضروبه إلى رديئه وتبره، ويخرج من كل نوع بحصته، والأفضل من الأعلى، ويجزئ إخراج رديء عن أعلى مع الفضل. بعد أن قرر أنه يجوز أن يضم الذهب إلى الفضة في تكميل النصاب، طيب ما حكم ضم العروض أو عروض التجارة؟ هل تضم إلى الذهب والفضة؟ يقول المصنف: وتضم قيمة العروض أي عروض التجارة إلى كل منهما، كمن له 10 مثاقيل يعني 10 دنانير، يعني لو قلنا مثلا بالجرامات تقريبا 42.5 جرام، ومتاع قيمته 10 أخرى. طبعا متاع إيش؟ يتاجر به، لأننا نتكلم عن عروض التجارة، فليس المقصود متاع يملكه لبيته، لا، متاع يتاجر به. أو له 100 درهم ومتاع قيمته مثلها. المثال لو قلنا شخص الآن عنده ذهب، هذا الذهب الذي عنده لا يبلغ نصاب، جينا قومناه فبلغ مثلا 50 جرام، وقيمته 50 نضربها مثلا في 280 اللي هو سعر الجرام تقريبا كم؟ حوالي 14,000 وكذا، صح؟ طيب لكن عنده أيضا مغسلة ملابس ينتج منها ناتج، هي عروض تجارة، وعنده مثلا ورشة للسيارات ينتج منها ناتج. قلنا خلاص جب الناتج اللي من ورشة السيارات والناتج الذي من مغسلة وضمه إلى الذهب هذا وأخرج الزكاة. هذا معنى وتضم قيمة العروض إلى كل منهما كمن له 10 مثاقيل، فإذا اجتمعت كلها وبلغت نصابا قلنا الزكاة واجبة في حقك. أي مسألة مهمة الشيخ يسأل عنها الآن، هل يضم في تكميل النصاب ولا الضم دائما؟ الفقهاء يتكلمون أنه يضم دائما، لكن لو كان هذا التكميل لا يؤثر، مثل لو قال شخص عنده الآن 20 دينار أو 20 مثقال من الذهب وعنده 100 من الفضة، 100 من الفضة لا تبلغ نصاب، فهل تؤثر في الحكم المخرج؟ طبعا نقول لا تؤثر. نعم.
نقف على هذه المسألة، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.